ربنا طيب يخليك. الست ام ملك الجميله الجدعه الراجل بقى اللي هي راخره واقفه مع جوزها، اسم الله عليك انت عندك بنتين وطفلتين، ومع ذلك ما قلتيش لا انا اتستت في البيت وانت غصب عنك تجيب لي كذا وتعمل لي كذا، نزلتي تساعدي زوجك. اسم الله. الصور هنعرضها برضو. طيب لما نزلتي تشتغلي ما قلتيش كده اشمعنى جارتي فلانه، فعال بالك يعني جارتي فلانه قاعده متستته وانا بنزل اشقى؟ لا ما قلتش. راجل، لان الست لما يكون شايفه جوزها في محنه وفي ضيقه وهو على قدرته بيجيب اللي ربنا مديله بياخده، لما يكون بتتكبر عليه فده ربنا مش هيبارك لها فيه. صرتك اهي الحلوه وانت شايله البيبي اهو. اسم الله عليك يا حبيبتي. اتنين مها وشاذة. اللهم صل على النبي. الحمد لله. فانا لازم انا اقف في ظهر جوزي، يعني اولا يعني اهله لما عرفوا ان انا شغاله الشغلانه دي زعلوا. انت بنت اصول، اللي يزعل زعلوا. يزعل. لا ما انا بقولك في الاول. لا انا اهو بقول رساله لاهل ام ملك ولا قرايبها ولا معارفها ولا جيرانها، ست دي فوق الدماغ، غيرها بيفتح الكاميرا ويقعد يعمل معرفش ايه على تطبيق ايه وبيشحت ويلم فلوس بقله بالمهانه. ست دي راجل، ست دي تتحط هنا، ست دي ما مدتش ايديها لحد فيك وقالت له اديني كل شهر كذا، ست دي بتساعد جوزها وبتقول لك اللي ما توقفش في ظهر جوزها تبقى مش اصيله، دي بنت اصول، دي تشكروها مش تلوموا عليها. اللي يزعل يزعل، واللي يزعل ما يعرفناش. مش عايزاكي تتضايقي ولا توطي راسك، راسك في السماء ومناخيرك في السماء. انت عارفه انا في اول ما نزلت الشغلانه دي واحد فوق البلوك انا قلت له انت بتاعت الزباله. انت مش بتاعت زباله، انت بتاعت انت بجد الزباله. هو اللي يقول لك انت بتاعت زباله. انا نزلت قوي من جوه ما اول ما نزلت الشغلانه دي، فقلت الحمد لله احسن من غيري. اوعي تعيطي يا بنتي. كنت بفتكر حتى زبالتها. لا انت بتنظفي زبالتها. اللي بتقول لك يا بتاعت الزباله قولي انا بنظف قرفك، انا ست محترمه. اوعي تعيطي. عايزالك يعني اول ما قالت لي كده بتاعت الزباله من بلكونه، بس في ناس محترمه جدا، في ناس محترمه جدا وفوق دماغي، في ناس ممكن يقول لك لو سمحت هقوم لك بقى. بعد لا معلش انا اسفه يا استاذ، الاستاذ المخرج هيزعقني بس انا لازم اقوم. انا اقوم ابوس راسي. لا والله والله ابوس. لا والله انا اللي هبوس. ماليش دعوه الحلقه هتخلص. مش همشي تخلص تخلص والنبي. لا يخبس. لا والنبي ده انت تتباس ايدك وراسك. قال بتاعه زباله، قال معاش اللي يقول لك بتاعه زباله. خلي مناخيرك في السماء، انت هانم زي ما قلت لك، انت بتشقي كده بالحلال عشان تساعدي جوزك. الحمد لله. غيرك ممكن تعمل حاجه مش كويسه وانت لسه صغيره، انت لسه عيله. فالاخت اللي قالت لها انت بتاعت زباله عند ربنا بقى، عشان تعرفي دي هتبقى ايه عند ربنا، دي شقيانه. اوعي تعيطي، اوعي تحني دماغك ابدا.